المؤخرة ديال سيدكم عريانه. انا راه ما رضاش انا يمثلني هذا، ما رضاهاش، مبهدل بروحو، مبهدل براسو، مبهدل بالناس اللي معاه، مبهدل بالمدافعين اللي كيدافعوا عليه، مبهدل بالتعليم، مبهدل بوزارة التربية الوطنية، مبهدل بالمثقفين، بالاكاديميين، مبهدل بالمنصات اللي كيمشي ليها. باش تلقى واحد ريوغو كيهبطوا بهاد الطريقة وكتجيو كتصوروه لينا انه مثقف اكاديمي، راه ولا كيهرب منها، راه ولا تيهرب كيقول لكم لا ما بقيتش دكتور. ها شتي كيفاش رديناك لحجمك الطبيعي ابرنوس، شتي كيفاش رديناك شمكار صغيرة ابرنوس. اصبح يتنصل من الدكتوراه ديالو. وانا كنقول من خلال هادشي هذا كامل الهدف اللي بديناه معاك راه تحقق. سي انير، انير من الببوشات ديال الابرنوس، صامد في وجهكم، صامد صامد، ها هو صامد اخي انير. ها انت شوف الصمود، ها شتي الصمود، هذا هو الشكل ديال الصمود. ابرنوس القوي، ابرنوس العملاق، ابرنوس غريندايزر صامد في وجه كوكوزا كما ترون في الصورة. هذا هو الصمود. خويا سمارة سير اخويا قلب لك على الحلاوة في شي بلاصة أخرى. أنا عندي الحموضة، أنا عندي غير الوجع والألم اللي غادي نوجعكم به، وراه ما تنتراجعش وما تنخافش. غادي تسحب لكم أنه غتجيبوا شي تصويرة ولا تجيبوا l'adresse ولا تجيبوا شي واحد أنه غيقد عليا. خصكم تفهموا هاد القضية، راه ما يقد عليا حتى شي واحد. شي يجيبوا تصويرة ولا جيبوا فلانة وعلانة وراه عندنا تسجيل وراه عندنا screen. طحتوا في واحد الخصم شوية قاصح، طحتوا في واحد الخصم مجهدة أخي أنير لا يتراجع. واش يتسحب لكم ياسين رمزي؟ تخلعوني بتصويرة ولا تخلعوني في ال privé وصافي ونجيو ندير لكم الصلح. والو، ما كاينش الصلح، كاين الحرب معاكم. لا اعترف بصلح معاكم نتوما بالضبط، معاكم الحرب اللي غتاخدو من عندي. جيبوا بلقيس، جيبوا جاستمي، جيبوا الهياتيكا القدام، جيبوا الهياتيكا الجداد، جيبوا الهياتيكا المتقاعدين. وانا اعلم انكم ما غتجيبوهمش حبا فيهم ولا غتجيبوهم فقط لمصلحة، جيبوهم باش يتبهدلوا معاكم، باش نضحكوا ونطنزوا، لانني اعلم ما عندكم والو، ما عندكم باش تشدوا هاد المغربي ابن المغربية، ما عندكم باش تشدوا هاد الريفي ولد الشلحه. غنوريكم الريفي ديال بصح، لان ابرنوس دائما كيقول لك امازيغي امازيغ. غنوريك انا ولد الشلحه اش كيسوى. قلنا لكم ايها الببوش سوف اعذبكم، ابرنوس سيموت تيكتوكيا قبل ان تصله، قبل ما يجيه جبرائيل او عزرائيل ويموت في الواقع. ماشي اهددوه زعما بشي جريمة، كنقول لكم سيموت تيكتوكيا قبل ان يموت في الواقع. يعني في مواقع التواصل الاجتماعي سيفقد المصداقية، سيضحك عليه الجميع، سيتهكم عليه الجميع، سوف يبهدل. من اللي غادي يتبهدل سيموت تيكتوكيا، غيبقى يعترف به حتى شي واحد. وفي الواقع غيجلس بقوة الحسرة، بقوة الفقصة، غيمرض، ويقدر يجيه الزهايمر، يقدر يجيه الكوليسترول، يقدر يجيه السكر، يقدر يجيه شي مرض عضال، يقدر اي حاجة توقع عليه، وسيموت في الواقع موتة طبيعية. سيقول قائل او واحد كوكوزا انت حاقد على ابرنوس لهاد الدرجة. لا، لست حاقد، بالعمى ما حاقدش، ما حاقدش اخويا. هذه في اطار الحرب النفسية، لانني متمكن في الحرب النفسية معكم. في اطار الحرب النفسية كنقول لكم على ان هادشي هذا الاخوان راه ما غتوصلوا حتى شي بلاصة، غيبقى ابرنوس يتعذب. حتى يدير داكشي اللي طلبنا منه، حذف التدوينات، حذف المقالات، الاعتذار، ويخرج بحالاته. ما دام انه لا يريد حذف التدوينات ويستفز المغاربة كيقول لهم حكا وإلا سكتوا راكم مش ميت ماشي رجال، والتدوينه غتبقى تما والمقاله غتبقى تما، فنحن ما زلنا مستمرين. هو قالها ماشي حنا، ها هو قالها، ما مسحتهاش وما غنمسحهاش، التدوينه غتبقى تما والمقالات غيبقاو تما و les textes غيبقاو تما وما غيتمسحوش، وانتم غتسكتوا. يعني انتم شمايت، انتم غتسكتوا. شحال غتبقاو هكا؟ يعني هو كيقلب عليها. ابرونس بغى جوا منجل، كيقلب على جوا منجل. ابرونس كان يعتقد انه بهذا الاستفزاز ديالو بحال غادي يهبط لينا من المعنويات، و وشتو ابرنوس ما بغاش يستسلم، اذا راسو قاصح، صافي نسمحو في بالجمل بما حمل وصافي الله يعاون. لا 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 لا، ماشي هكاك. انت تحديتي المغاربة، درتي تحدي للمغاربة اننا ما نسكتوش، وإلا سكتنا حنا شميت. والحسن الثاني مرحوم الحسن الثاني قال على المغاربة انهم شعب التحدي، اذا نحن نقبل التحدي السي سعيد، كنقبلوا التحدي ديالك، انا قابلته بكل فرح، انا قابل التحدي ديالك ولن اسكت. سير دير نداء الحموشي، دير نداء الى منصوري، دير نداء الى الوهبي، دير داكشي النداءات اللي بغيتي ديرو، لن اسكت، لانك درتي provocation، استفزيتي. وقانونيا هاد العملية ما خصهاش دار. علاش انا البارح قلت لك كيفاش انت كتمشي تشكي على ناس وكتبروفوكيهم، راه ما يمكنش. قال لك لا واحد درت شكاية وتصنتوا ليا، كيبردع في الناس. انت درتي عملية ديال provocation، ها هي رجعت عليك دابا فين غادي توصلوا. والملاحظ على ان الناس اللي ولاو دايرين بهذيك المنصة، اللي دايرين بسعيد ابرنوس، اغلبهم يا اما انفصاليين، يا اما ديال جمهورية الريف، يا اما وهي انير. ابرنوس غلبنا، ابرنوس البارح قام بهزيمتنا ومسكين ما مشاش ينعس بقوة الهزيمة اللي هزمنا وفرشنا، ما داش النعاس ومشى لعند live اخر ديال المستبده باش يشرح ليهم. شتي الهزيمة، والله الا هزيمة ما بعدها هزيمة. وانا مشيت نعست ودرت على درت 7 ساعات ديال النعاس، 7 ساعات ديالي نعستو مرتاح. مشيت عند بوشتا مع 11، سد بوشتا وانا فاتح live ومرتاح. شتي كيفاش كندق فيكم وانا مرتاح. فين هو ابرنوس؟ ها فين هو ابرنوس انير؟ ابرنوس ناعس حيت ما نعسش الليل مسكين، خليناه بلا نعاس. هي مسخوط الوالدين. إيه ميلودا الا كنتي وقتاش ما تقاد لك ال réseau مرحبا. قول لينا السي سعيد شكون كنتي كدير في ايام الحراك؟ سعيد ابرنوس. السلام خويا كتشر. في وقت الحراك نتاع الحسيمه شاركت في 3 مسيرات الى حدود الاربعينيه. انا سعيد ابرنوس في وقت الحراك نتاع الحسيمه شاركت في 3 مسيرات الى حدود الاربعينيه. انا سعيد ابرنوس. اوكي، داكشي مرفوق بالصور، داكشي اللي كان كيلوح السي ابرنوس اللي تتحاولوا تصوروه لينا على انه وطني، وانه السي سعيد ابرنوس الذي كان يقول او يحرض الناس المغاربة في الريف الوجهة للحسيمه لنقول معا مغرب جديد، مسؤولية الدولة اولا. كانت مهمة ديالو اخراج الناس الى الشارع للعبث بالوطن، وكان كيشجعهم وكيقول لهم المحتجين يفوق 70,000 ولا حادث. هامشي واحد. هل أنت متأكد السي سعيد لا يوجد حادث هامشي واحد؟ متأكد ولا كتكذب علينا؟ تأكد. 70,000 واحد وما وقع حتى شي حادث، حتى شي كسيدة، حتى شي عملية إجرامية، ما وقع حتى شي فوضى، حتى شي تكسير، ما وقع حتى شي حرق. متأكد؟ واخا نشوف. أنا سعيد أبرنوص في وقت الحراك نتاع الحسيمة شاركت في 3 مسيرات إلى حدود الأربعينية. أنا سعيد أبرنوص في وقت الحراك نتاع الحسيمة شاركت في 3 مسيرات إلى حدود الأربعينية. أنا سعيد أبرنوص. واخا عندكم أسيدي في الأخبار، إلا مشيتو قلبتو غتلقاو مناوشات وضرب بآلة حادة في احتجاج لحراك الريف. كان أبرنوص قال لك ما كاين حتى شي حادث. زيد شنو آخر؟ في وقت الحراك نتاع الحسيمة شاركت في 3 مسيرات إلى حدود. ولا مشيتو تقلبوا في الأخبار أيضا غتلقاو خسائر حراك الريف، ملايين الدراهم وعشرات السيارات و800 مصاب. ولكن أبرنوص قال لكم لا يوجد حادث هامشي واحد. أربعينية. أنا سعيد أبرنوص في وقت الحراك نتاع الحسيمة شاركت في 3 مسيرات إلى حدود الأربعينية. أنا هاد المقال هذا راه فيه هاد المقالات هاد اللي درت لكم العناوين ديالها راه فيها ما يدار حتى هي، لكن داكشي طويل. اجي نشوفوا السي سعيد أبرنوص كيف يدافع على المرأة المغربية بطريقته الخاصة. التعليق هذا سعيد أبرنوص اللي قال في الوقت اللي كانوا طلبة المغاربة كيحتجوا من أجل فلسطين في وجدة وفاس والرباط، الطلبة الفلسطينيين كانوا كيديو البنات المغربيات لديورهم ويقصروا معاهم. حلل وناقش. ملي قام بوشتا بمساءلته وقال ليه فين شفتي انت هذا الشيء هذا، واش صورتيه، واش سجلتيه، كيفاش الفلسطينيين كيجيو كيديو بنات المغربيات ويقصروا معاهم، شرح لينا. ماذا كان الجواب ديال السي سعيد أبرنوص؟ كان الجواب كالتالي. كيفاش كتبتي عليهم هذيك التعليق؟ انت عندك الدليل بان هو الفلسطينيين كيفسدوا مع عيالاتنا في الديور ديالهم. جاوبنا سي سعيد. شوف، فلسطينيين ولا فلسطينيات كيمشي يديهم المغاربه للديور ولا، هذه عاديه جدا، معروفه جدا. ركزوا مزيان، فلسطينيين اللي كيديو المغربيات للديور يباتوا معاهم عاديه جدا. فلسطينيين كيفسدوا مع عيالاتنا في الديور ديالهم. جاوبنا سي سعيد. شوف، فلسطينيين ولا فلسطينيات كيمشي يديهم المغاربه للديور ولا، هذه عاديه جدا، معروفه جدا. كاين بزاف ديال البلايص الفلسطينيات كيمشيو مع المغاربه للديور، والمغربيات كيمشيو مع وحدين اخرين للديور. تشجعوا الاخوان. والمغربيات كيمشيو مع وحدين اخرين للديور. تشجعوا الاخوان. عادي جدا، ظاهره كاينه في المجتمع ديالنا، عادي زعما ما شتي قال لك الفقيه اللي تسنينا باركتو دخل الجامع ببلغتو. هذا هو اللي عولنا عليه، مثقف واكاديمي واستاذ ورئيس مصلحه، يدافع لنا على المراه المغربيه ويصورها لنا على انها هي مربيه الاجيال وهي اللي كتربي الوليدات. في الاخر كيجي كيقول لك الفلسطينيين راه كيديو المغربيات يباتوا معاهم، حاميها حراميها. هذه راه الا جاتك من عند جزائري وراه ما كذبش، راها معاك تمشي مع اختو. اش كتقول يا جنتلمان؟ اش كتقول؟ عرفناكم دابا نتوما كتبغيو تبروا الببوش الغبي، وحتى الكتابه ما كتعرفوش تكتبوها صاحبي. ايها الاغبياء. كوزا يا كوزا، ما لاحظتيش ولاو كيسبوني هذاك القطيع ديال ابرنوس؟ ملي كيسبونا كيقولوا لنا كفن وعفن، ولا كيقول لي انت يا بنت هذا. شفتوا هذاك كفن وعفن ولات بزاف، يعني ولاو كيتبناو هذاك الشيء، داك التدوينات ديالو وداك التخربيقات ديالو. انا فهمتيني، ما راه غير كيضحكوا عليه، والله العظيم راه غير كيضحكوا عليه وهو كيضحك عليهم. هما كينصبوا عليه وهو كينصب عليهم وهو مبردع. ابرنوس انت يا تلميذ كسول ديال مواقع التواصل الاجتماعي، رديتي راسك ضحكه، تيتنسوا عليك. وتيضحكوا عليك. فعوض ما تجلس نيشان وتهضر وتقول هاش كاين هاش كاين، هذيك هي الحقيقة ديالك. انت حاقد، انت حاقد على البلاد، حاقد من شحال هادي، ودابا زدتي حقدتي كثر. شي ملي وليتي كتنوض هاد الحيحه هادي حقدتي. علاش؟ حيت الفرقة الوطنية ما دارتلكش داكشي اللي بغيتي، وراه الصراحة غلط. كاين هضره هاكا في هادشي ولا لا؟ حيت قبيلة ما كانش عندي ال réseau. فاش حيت انت غلط. انت قبيلة قلت لك واخا نهضر، قبيلة كنت ما عنديش ال réseau. الفرقة الوطنية حيت ما درتي داك النداء للحموشي وعيطوا لك الفرقة الوطنية باش يعرفوك علاش درتي النداء، اش كاين. حنا الا بغينا نشوفوا ودير لنا اكوكوزا شي بحث على المغاربة اللي داروا النداء الحموشي، اش من مشاكل عندهم، وقارنهم مع ابرنوس. مالك اخاي كتبكي الحموشي؟ مالك مالك؟ ياك انت واعر، ياك انت غتربي الناس، ياك انت قافز. ها شنو قلت له؟ ما تدويش عليا ودوا عليا. كون سكت وما دواش عليا ما غندويش عليه، ولكن ملي دوا عليا وقال لي انا كذابه ومؤلفه غنبدا نجلد فيه. انا ابرنوس راه ماشي هادوك اللي درتي معاهم الحرب. انا راه شكلي تاني حبك انت، سمعتيني؟ انا راه هي اللي غادي ندير لك ال finale. مالك ابرنوس تتشكي على الحموشي؟ اش وقع لك؟ خداو لك البلاد؟ اش داروا لك؟ مات لك شي حد؟ شنو جاي تيك توك ما عندكش الخرقات؟ تيك توك خرج. ما كتبكي على الحموشي؟ الحموشي يخلي الخدمة ديالو ديال البلاد يجي يتبعك انت في التيك توك، ولا بغيتي الحموشي يدير لك ال garde corps هنايا في التيك توك؟ ولا يمكن بغيتي الحموشي يخرج بشي خطاب: اخواني الفاضلين، خليو عليكم ابرنوس يشاطي كيما بغا. جمع راسك واحد شويه. ولا كيسحب داك الحموشي غادي يصيفطوك تجي تجلس معاه ويعطيوك قهوة يقول لك: شنو عندك اولدي ابرنوس؟ انا راه كنتبعك وكنشوف الفيديوهات ديالك ما شاء الله. وتقول له انت يا كوكوزا حمد المرواد كولايور. واش كيسحب راسك انت غتمشي عند الحموشي وغتحط له التسجيل ديال المشاكل وحلول؟ ها ولا غتمشي عند الحموشي غادي تقول له يا ميرا ميرا دايرة groupe الواتساب؟ ولا يمكن تمشي عند الحموشي تقول له راك خليل كيضرب البيره؟ ها نوض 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 نوض، الحوايج فيها اشياء اهم، فهمتيني؟ ولا كنتي كتفهم درتي النداء ديالك، عيطولك الفرقة الوطنية تكمش، ياك نتايا مشيتي للدولة تاخذ لك حقك، وخلي الدولة تاخذ لك حقك. وما فهمتش انايا، وانتي مشيتي شكيتي من الناس وكتجند هنا الناس وكتطلقهم على الناس. حاضي ميلود اش كتقول، وانت ما شتيش راسك شنو قلتي؟ وسير بدا براسك انت، شوف انت براسك اش كتقول على هاد البلاد. اما انا قلت لك، سولتك قلت لك واش الفرقة الوطنية قالوا لك واش انت مواطن من الدرجة الثانيه، حيت انت هاد الهضرة بفمك قلتيها بانه المغاربة كاين من الدرجة الاولى ومن الدرجة الثانية. شوف ابرنوس، ما تبقاش تحكي عليا، انا راه اقوى راس قاصح في التيك توك هو انا.